يسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الحافظ الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيد المعاصي الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل الكبير المتين الولي الحميد المحسن المبدل المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدر المخبر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي التواب المتقي الغفور الرؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني الظاهر النافي النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صل وسلم صلاتي على إمام المهمومات سيدنا